ما معنى اسم إسحاق؟ اسم إسحاق من الأسماء المعروفة لدى الجميع، سواء كان في الوطن العربي أو حتى في الدول المختلفة في العالم أجمع. وعلى الرغم من معرفة الناس به، إلا أنه يعد من أقل الأسماء المستخدمة، سواء كان في الجيل السابق أو الجيل الحالي، وبصفة خاصة في الوطن العربي، وذلك بسبب وجود الكثير من المعلومات الخاطئة الشائعة حول هذا الاسم. اسم إسحاق معروف لدى الجميع كما ذكرنا، ويرجع سبب ذلك هو أن أحد الأنبياء قد عرفوا بذلك، وهو النبي إسحاق بن إبراهيم. وابن السيدة سارة والنبي إسحاق هو أبو النبي يعقوب أبو النبي يوسف. وبناء عليه، فإن أصل التسمية باسم إسحاق قد جاءت تيمنا بالنبي الكريم. أما عن أصل الاسم المستخدم كاسم علم مذكر فهو الأصل التوراتي. قد يكون اسم إسحاق معروفا بالفعل لدى الجميع، إلا أن المعنى الخاص به هو ذلك، لأن من استخدموه قد استخدموه بناء على أنه اسم لأحد الأنبياء دون الاهتمام بمعناه. ولكننا خلال هذه الفقرة سوف نوضح معنى إسحاق الوارد في معجم الأسماء. الاسم جاء على هذا النحو نتيجة لتبسم السيدة سارة وضحكها فور معرفتها بحملها بطفلها إسحاق، بعد أن بلغت من العمر 90 عاما، وزوجها سيدنا إبراهيم أبو الأنبياء أجمعين قد تخطى 100. إسحاق معناها الضاحك. أكثر المميزات المتواجدة في اسم إسحاق أنه قد ورد في جميع الكتب السماوية، سواء كانت التوراة أو الإنجيل أو حتى القرآن الكريم. وفي جميع الكتب السماوية ورد الاسم بالمعنى عينه، وهو يضحك ويبتسم. أما عن ذكر إسحاق في القرآن الكريم فقد ورد نحو 17 مرة في 17 آية مختلفة من السور المتواجدة في المصحف الشريف. ومن أمثلة هذه الآيات في سورة البقرة في قوله تعالى: قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. شخصية اسم إسحاق على مستوى العالم معروفة، لأن كل من يحملون الاسم يعرفون بعدد من الصفات المشتركة، حيث حامل اسم إسحاق تجده إنسان ذكي ولماح، ولديه رؤية واسعة للمستقبل، واثق بشدة في نفسه، مما يجعل البعض يرى أنه مغرور. يجيد التخطيط لحياته، ويفضل التفكير في أي خطوة في حياته قبل الإقبال عليها. أحد أكثر المعلومات خاطئة عن اسم إسحاق أنه لا اسم لا يجوز التسمية به شرعا، لأنه اسم خاص باليهود والنصارى. إلا أن هذه المعلومة غير صحيحة، لأن اسم إسحاق هو اسم لنبي، والمسلمون يؤمنون بجميع الأنبياء، وبالتالي فإن حكم التسمية باسم إسحاق هو الجواز شرعا، ولا صحة لأي رأي يحرم الاسم في الإسلام. من أسماء دلع اسم إسحاق: سمسم، سحسح، حسحس، إس إس، وأوس.